سلام، معكم سعد. أخيرا قررت نبريزونتي راسي ليكم في هذا الفيديو بالفوا اوف. وهذا الحنوط اللي تشوفوه هنا هذا أنا. كان ديما عزيز عليا نصاحب، وزرت راه منحضرش للبلد بلا ما نقدر نصور قاع الأماكن اللي مشيت لها. جا النهار اللي قررت نشري المعدات باش نصور ونمشي لأكبر فواياج عندي اللي هو الفلبين. الفلبين كان احسن واجمل بلد زرته، داكشي علاش قررت نبارطاجي معكم هذا السفر ونعاود لكم ونوريكم كي درت سافرت لهذا البلد والاماكن اللي زرتها باش حتى نتوما تستافدوا وتخوضوا هذه التجربه اللي دزت منها. غادي نوريكم كل شيء من أ حتى لزد ونعطيكم الاثمنه ديال كاع البلايص اللي غنمشي ليهم، وهادشي غنديرو لاي بلد غادي نمشي ليه باش حتى نتوما تقدروا تسافروا بثمن مناسب. وإلا انت عزيز عليك تسافر بحالي، ابونا، اشترك، ضغط على الجرس وغادي تعرف كل شيء.